الإخوان والأخوات، السلام عليكم. أولا، سنة سعيدة وكل عام وأنتم بألف خير. نتمناو هاد السنة الجديدة تجي بالصحة والهنا على جميع المغاربة والبلاد ديالنا إن شاء الله، حتى حنا نشوفوها مزدهرة وزوينة وحاضنة جميع شرائح المجتمع المغربي. فيما يخص التتمة حول مفهوم القيادة في علاقته بمفهوم السلطة، كنت أتحدث على السلطة ديال الجزاء أو pouvoir de récompense. غادي نكملو نهضر على لو pouvoir coercitif اللي هو السلطة الزجرية اللي كتستلزم لو كونترول إي لا سانكسيون، يعني التحكم والعقوبة. هاد النوع ديال السلطة هضر عليها بزاف هولندر في الولايات المتحدة الأمريكية في 1985 في الكتاب ديالو الشهير Leadership and Power. السلطة الثالثة هي السلطة ديال المرجع أو لو بوفوار دو ريفيرونس، السلطة المرجعية اللي كتستلزم التماهي ليدونتيفيكاسيون مع الآخر، وكتستلزم أن يكون عندنا أننا نشوفو واحد المرجع في الحاكم، ومرجع اللي يقدر يعطينا يحقق لنا الانتظارات ديالنا وشنو كننتظروا منه. هذا النوع ديال السلطة مرتبط بالنظرية ديال فيدلر ابروبو ديال لا كونتانجونس، يعني لا تيوري دو لا كونتانجونس اللي كنت هضرت عليها من قبل، وكيرتبط ايضا بالمقاربه ديال لا تيوري ولا المقاربه ديال لي زيتا داتونت، الانتظارات الاخرين ولا القوم في المرجع اللي يقدر يكون يحكمهم لانهم كيتماهوا به. بعد السلطه اللي كتجي اوسي اللي هضر عليها فرينش إيغابن هي الشرعيه ولا لو بوفوار ليجيتيم، اللي كيقول لك اودي من صغرنا وحنا تربينا على اساس نحترموا التراتبيه والهرميه اللي كاينه، كنمتثلوا للاب الام الاستاذ الشرطي القاضي الحاكم البلاد الفقيه المجموعه ديال الناس، وبالتالي هي السلطه اللاواعيه حنا كنمتثلوا لها اللي هي الشرعيه. الانسان اللي عنده واحد الشرعيه دينيه او ديال الانتخابات او ديمقراطيه او ما جاور، فاننا كنمتثلوا لها بدون نقاش، لان كنشوفوا فيها واحد لو بير اللي يحكمنا ويدي هذا. بالنسبه للسلطه الخبره او لو بوفوار ديكسبيرتيز، فالنقاش كيقول لك فرينش إيغابن ان هاد سولوي اللي عنده الخبره والمعرفه اكثر مننا اوتوماتيكيا كنمتثلوا الاوامر ديالو، لان حنا عارفين انه عارف اكثر مننا، وبالتالي غادي يقول لنا حاجه اللي غادي اللي يقينيه. بالنسبه كنظن هضرت على جميع السلطات، لو بوفوار ليجيتيم، لو بوفوار دو ريفيرونس، لو بوفوار كويرسيتيف، لو بوفوار ديكسبيرتيز. هادو انواع السلطات اللي هضر عليهم فرينش إيغابن، وكل سلطه كتستلزم واحد لي موتيفاسيون سوسيال دو باز. مثلا الا جينا نهضروا على لو بوفوار كويرسيتيف فانه كيستلزم موتيفاسيون دو كونترول. الا جينا نهضروا على لو بوفوار ديكسبيرتيز فانه كيستلزم واحد موتيفاسيون دو كومبريونسيون، الدافع ديال لا كومبريونسيون على وكل بوفوار مرتبط بنوع ديال ليدرشيب ومرتبط بموتيفاسيون معينه، يعني اننا الدوافع اللي كيهضروا داك صحاب الناس ديال التنميه الذاتيه والديفلوبمون بيرسونيل كيهضروا على الدوافع اللي غادي نقول لهم دابا نيت في القضيه ديال الدافع او لي موتيفاسيون سوسيال دو باز. هناك 5 اللي كيقول 3 اللي كيقول 5 اللي معروفين. هو لا موتيفاسيون دابارتونونس، الانتماء، الا خرج شي واحد من الجروب يقدر يحمق لك. عندنا هذا الدافع ديال الانتماء قوي. كاين لا موتيفاسيون دو كونترول، لا موتيفاسيون دو كونترول كنبغيو نتحكموا في الطبيعه، كنبغيو نتحكموا في الاخرين، كنبغيو نتحكموا في بزاف ديال الحوايج في حياتنا. كيقول لك باغي نتحكم في حياتي، هذه لا موتيفاسيون دو كونترول، دافع التحكم.
كاين دافع اوسي ما بين الانتماء والتحكم اللي هو لا كومبريونسيون، الفهم، هو دافع كوغنيتيف معرفي عقلي. ملي كيخصنا نفهمو، كنبغيو نفهمو ونعرفو، كنبغيو ديما نسولو على السبب، علاش هادي، علاش هكذا، علاش هكذا. هذا الدافع مهم قوي. وكاين الدافع الرابع اللي كيزيدوه بعض لي بسيكولوج سوسيو اوسي، اللي هو مهم، وهنا فين كيهضروا بزاف صحاب التنميه الذاتيه، هو ليستيم دو سوا. ليستيم دو سوا يعني سو فالوريزي، نعطيو القيمه لذواتنا. لا موتيفاسيون ليستيم دو سوا دافع ماشي تقييم، مي نعطيو واحد القيمه لذواتنا، ليستيم دو سوا. وكاين واخا دافع اوسي خامس اللي هو فيغ كونفيونس. حنا كلنا كنبغيو نشوفوا العالم، اننا نثيقوا، كنبغيو نثيقوا نشوفوا عالم مثالي، وكنديروا هاد الثقه هذه في العالم. عندنا واحد الدافع باش اننا نثيقوا. فوالا هادو 5 موتيفاسيون دو باز اللي كيسميوها لي موتيفاسيون سوسيال دو باز. هذا هو اللي كاين. ممكن اللي بغى يزيد يتعمق في هذه المساله يقرا شويه لسوزان فيسك، هي بسيكولوج سوسيال، راها في برينستون في الولايات المتحده الامريكيه كتقري مازال. وكاين مجموعه ديال دوطخ متخصصين. فوالا دونك هاد الانواع القياده ولا السلطه مرتبطه بلي موتيفاسيون. وبالتالي بالنسبه للمساله دو بوفوار باغي نزيد نقول حاجه وحده اخرى، انه مرتبط بالوضع، لو ستاتيو وبالدور. لو ستاتيو اي لو رول، لو ستاتيو اي لو رول. كتجيب ان جيستيونير كتعطيه ان ستاتيو ياك، مي هو خصو يلعب رول، دور. الا ما لعبش الدور ما غاديش يقدر يكون ليدر. شنو هو كيفاش نفسروا هذه القضيه؟ نعطيو مثال عليها. مثلا لو كونتروميتر في شركه، لو كونتروميتر كيكون ما بين العمال وما بين الاداره، بين المطرقه والسندان. خصو يحقق الانتظارات للعمال، خصهم يزيدوا له الصالير، الكونجي، يحترموهم، يديروا له مجموعه ديال الطلبات. وخصو كذلك يحترم ولا يطبق القرارات بارفوا الزجريه ديال الاداره. وحاجه ثالثه، خصو يحافظ على الهويه ديال لي كونتروميتر. يعني لي كونتروميتر كتكون واحد الهويه خاصه ديالو. كان ديجا تايلور المنظر الكبير في التقسيم العلمي للشغل، كان حتى هو كونتروميتر، كان عامل طلع كونتروميتر بيطلع هو المنظر الكبير. هذا السيد هذا تايلور معروف كيتسمى بالتايلوريزم، هو اللي دار التقسيم العلمي للعمل، لورغانيزاسيون سيونتيفيك للعمل او التنظيم العلمي للعمل. هذا من جهه. اللي بغى يفهم بزاف القضيه ديال الوضع، لو ستاتيو دو لو رول، يقرا الميندراس في 1900 وفي السبعينات، 1974 ولا 79 كتب كتاب ديال إليمون دو سوسيولوجي. هذا ميندراس، وهضر فيها على وسر مزيان القضيه ديال المشكل ديال الدور اي لو ستاتيو ميزون اوف شيئا ما. اوسي هضر على المساله اللي هو اوسي بسيكولوج سوسيال فرنسي، كان في تولوز، كان وقيله في 72 كان هو المدير المختبر ديال البسيكولوجي سوسيال في الجامعه تولوز كليه علم النفس. فوالا هذا من جهه واحده اخرى. مجموعه ديال الناس كيطلبوا مني نهضر في مواضيع واحده اخرى. حاليا شد الموضوع ديال القياده والسلطه والتنظيمات، مازال غادي نهضر عليهم، مازال غادي نشرح المقاربه الماركسيه ديال البوفوار، والمقاربه الفيبريه ديال ماكس فيبر، والمقاربه ديال لي زاكتور استراتيجيك ديال كروزيي، فريدبرغ، على اساس ان البوفوار في المنظمات ولا في التنظيمات كيكون موزع، بارفوا كيكون رسمي، بارفوا كيكون غير رسمي، انفورميل كاشي، كيكون مخبع في شي بلايص ما كيعرفهاش لا الاداره لا حتى شي واحد. خص لو روغار دان بسيكو سوسيولوج اللي كيقدر يعرف شنو هو، فين كاين لو بوفوار. مثلا تقدر تلقاه مثلا عند الناس السكه كيعرفوا هذه المساله. الناس اللي خدامين في لا اس ان سي في فرنسا ولا في لو اس سي في المغرب ولا في مجموعه ديال الترانات كيعرفوا ان شي واحد في شي بلاصه بعيده راه شاد واحد لو لوفيي باش كيبدل في واحد الوقت معين السكه.
الا ما دارش داك العمليه تقدر تراني ديفيي وتوقع لنا ان اكسيدون غراف ويمشيو فيها ضحايا بشريه بزاف. دونك خص الواحد ينتبه للمواضيع ديال البوفوار داخل التنظيمات، ما خصناش نردو البال لكلشي. انت بسيكوسوسيولوج دخلتي دير اون انترفونسيون بسيكوسوسيولوجيك، طلبوا منك واحد العمل، خصك ترد البال بلي زونكيت بلي زونتروتيان بلوبسيرفاسيون ديريكت انديريكت، ولا مجموعه ديال لي زوتي باش تعرف فين هو لو بوفوار وكيفاش تتعامل مع الاداره ولا لو ليدرشيب. هذا هو اللي كاين من الحق. من بعد مازال غادي نهضر على الاضطرابات العقليه والنفسيه ولا الاضطرابات الاجتماعيه اللي كاينه في البلاد في المغرب، واللي كنعرفوا وضعيه مزريه رديئه. كنعرفوا ايضا ان على حسب الاحصائيات الرسميه كنعرفوا شنو كيديروا لي زاكسي مثلا مانياك الهوسيه اولا الكريز ولا الانسان غير يوقع لهم مشاكل في العائلات ديالهم. كنشوفوا الحالات مشردين مساكن الناس في الزناقي ما غلقينش اللي يعنى بهم. كنعرفوا هذه الوضعيه ديال في المغرب ديال المستشفيات الطب العقلي والنفسي مزريه رديئه. وهذا والوضعيه ديال علم النفس ايضا حتى هي ماشي ما متفرعش كلشي. هذه الوضعيات بحال هكا الصحه عامه وضعيه ديالها مزريه في غياب تام للبحث العلمي وفي غياب تام للمقاربه الانسانيه للناس. وهذا كيحز في القلوبه. واش غادي نديرو لغالب الله على اساس غادي نهضروا بمجموعه ديال الاضطرابات، غادي نحاولوا نفسروا شنو هي وكيفاش الناس على الاقل في العائلات ديالهم يعرفوا يتعاملوا مع المريض، باش ما يبقاوش يديوهم للشوافات والفقهاء ويبقاو يكتبوا على الناس وندخلوا في عالم خرافي لان حتى الخرافه دايره حاله في المغرب. ومع كامل الاسف غادي نحاولوا نهضروا على هذا الشيء. وفوالا كنتمنى لكم ايضا سنة سعيدة وكل عام وأنتم بألف خير.